بتفقد المصداقيه، لانه في الوقت الراهن ما عايزين السياسه الرومانسيه، عايزين تنفيذ، عايزين يا جماعه، عايزين قراب وش. فاهم كلامي؟ فاهمين العربي ده ولا ما فاهمينه؟ والنخبه النيليه دائما لما انت بترخي لهم الهبل دائما يا جماعه بيركبوا في راسك، ودائما يا جماعه النخبه النيليه ما بنفهمهم الا بنفهمهم اللي هو قراب الوش. قراب الوش الناس يا جماعه تكتر الشير والمشاركات عشان اللايف ده يمشي. نحن دايرين اللايف ده يمشي يا جماعه، ده نداء يا جماعه عاجل لكل حتى الحلفاء الموجودين بالداخل. يا جماعه الكلام ده يكون واضح جدا. اذا دايرين البلد دي تمشي لقدام، إذا دايرين البلد دي تمشي لقدام، لابد أن تتحركوا، ولابد أن تقلوا السياسة الرومانسية والكلام الفاضي اللي هو موجود الآن. هم النخبة النيلية طبعا بيفتكروا إنه الكفاح المسلح التي وقعت السلام باعتباره موظفين في داخل الدولة السودانية، لكن نحن يا جماعة ما موظفين، نحن جينا من يعني الناس دي وقعت السلام دي، ما وقعت السلام دي من أجل فراغ، لا، وقعت السلام ده من أجل إنه يا أخي يعني بنادي بالأمن والسلام، المواطن البنادي بالأمن والسلام هو الأولوية الأولى. فبالتالي السياسه الرومانسيه الهسي حاليا قاعدين يستخدموها من بعد الغادات وكلام الكثير الحاصل هسي حاليا في السوشيال ميديا وحاصل في الاعلام بتاعت النخبه النيليه الصفويه الاجراميه، وانا طبعا بنسميهم الاسابه. الاسابه اللي هو اقتطفت السلطه والثروه من قبل ابناء الشماليه ونهر النيل، ديل معروفين يعني طبعا، سواء كان من بعيد ولا من قريب، حكموا السودان ده وحرقوا ما فيه الكفايه، حرقوا ناس دارفور، حرقوا ناس جبال النوبه، حرقوا ناس النيل الازرق، حرقوا ناس الجنوب حتى اللي انفصلوا. والان يا جماعه شغالين شغل كبير جدا بانه الترتيبات الامنيه ما دايرين يعملوا. انا داير اسال الناس اللي هم قاعدين يا جماعه، قاعدين مربين يدينكم يا اخي، الناس زي ما هو انتم ما اطفال صغار عشان مثلا يلعبوا بيكم، يا في يا ما في ترتيبات امنيه، ما في نولي الزحفي بس نحو العاصمه، ما دايرين 2 3. اللعب الهسي حاليا يا جماعه الناس يكتر الشير والمشاركات عشان البلد يمشي، لانه هم ما عايزين الزحفي اتجاه العاصمه، لكن الزحفي اذا طال الزمن ولا قصر. ده الكلام انا قاعد اقوله يا جماعه، وقاعد اقوله طوالي، شفته بقشم المليان. واذا طال الزمن ولا قصر الناس دي بوصلوهم للمرحله دي، لانه دكتور خليل ابراهيم لمن كان جاء ما كان عمل الزحف والعمليه بتاعت الزراعه الطويل ما كان على فراغ، وما كان جا دخل العاصمه على فراغ ساكت. والان هم بيفتكروا انه كل مره نجاحات، لا، المره دي الشيء بيختلف. ونحن ما عندنا مشكله مع مواطن، عندنا مشكله مع الصفوه المركزيه الطفيليه وابيد المنازل وحمال الاماريك اللي قاعدين يدافعوا عن الصفوه المركزيه، لانه الصفوه المركزيه تريد أن تحتكر السلطة وتغلق الفتن والمشاكل والكراهية في الهامش السوداني العريق، وما عايزين الهامش ده أساسا يكون في استقرار، لأنه الآن عايزين شنو؟ عايزين بل، لأنه ما دايرين حاجة سيد، دايرين شغل، بس شغل بتاع اللي هو عملية بتاعت الزحف، ما عندنا 2 3. فده الشيء اللي بينفع مع النخبة دي، لأنه النخبة ما بيؤمنوا بإنه يا أخي السودان يتعافى والمواطن بتاع دارفور وبالهامش بالتحديد ولا بصفة عامة يكون بأمن وأمان وباستقرار. لانه يومي قاعدين نسمع زول مات وبتاع، لكن واحد بس خليه يموت من الصفوه ده يطلعوا لك الاعلام ده كله، يعني ما تلاقي زول واحد قبل رمضان الناس دي كلها طلعت والاعلام دي كلها اتكلمت، لا من عامل له نجده وعامل له قوم وقعده. الليله ده نحن قاعدين نتكلم عن انه الليله ده عندنا ناس ماتوا في دارفور، عندنا ناس في دارفور ماتوا، ما في زول قاعد يتكلم عنه، بيعتبروهم عباره دي عباره عن ما ناس اساسا يعني في وجهه نظرهم. والصراعات الحاصله دي، وانا دائما قاعد اقول لكم يا ابناء دارفور بالتحديد والكفاح المسلح، القيادات العسكريه الموجودين في دارفور من قبل ابناء الشماليه ونهر النيل ديل هم ذاته وجودهم لتعجيج الصراع وقلق الكراهيه والفتنه وتاسيس الميليشيات، لانه وجودهم ما على فراغ. ابناء الشماليه ونهر النيل عديل قاعدين كجرنرات موجودين ماسكين قائد الفرقه، الامن، الجيش، الشرطه وكلام الكثير ده كله، ما قاعدين في الاقاليم ده على فراغ، قاعدين لتاسيس الميليشيات وقلق الصراع وعدم يعني ما بيقدموا اي شيء غير ما انه يعزموا الوضع، يعني بيعزموا الوضع. واذا اذا اسمعوا كلامي كويس، اذا طال الزمن ولا قصر العمليه بتاعت الزراعه الطويله حتعود من مره ثانيه، ونحن متاكدين من الرفاق الموجودين الان في الميدان، ونحن نتمنى انه العمليه بتاع القادات الماسكين الشغل ده مفترض ولا ينسحبوا من حاجه اسمها اتفاق، بس يعملوا عمليه بتاعت الزراعه الطويل بس، ولا دايرين 2 3 والحلفاء الموجودين بالداخل
بالداخل، حلفاؤنا الموجودين بالداخل تشتغلوا لنا شغل، بس اشتغلوا لنا شغل، قفوا لنا الشوارع ده، ما دايرين 2 3. اللعب ما بينفع مع النخبه النيليه، لانه وبالصراع الهسي حاليا حاصل ده لقد يفجر وضع اكبر من كده. جايبين الاسياد المصريين ديل، ما هم الان عندهم تخوف، الان عندهم تخوف في الداخل بانه الناس دي خلاص هشدت جيوشها وكده، والناس دي كلها على وشك استعداد. وكلام بتاع فريق سليمان سندل ده ما كان على فراغ، وده من ضمن القيادات اللي كانوا اساسا القاعدين يقودوا المعارك، ومن ضمن القيادات اللي قاعدين خشوا ام درمان، وصلوا في المهندسين في العام 2008، وتتذكرون هذا الكلام. والان الناس دي دخلت 2008 كنتوا بترجفوا وفي جزء منهم جروا مشوا الجزيره، وفي جزء منهم جروا مشوا الشماليه وكلام. والله المره دي ترك شماليه ذاته يروح لك، والله يروح لك المره دي. فاللعب انتم ما بتعرفوا. احسن تتقبلوا بالناس وتنادوا بالسلام وتخلوا الكلام الفارغ اللي قاعدين تعملوها دي، لانه الان الصراع الحاصل في الاقاليم بتاعت الهامش ده كله بسببكم انتم ابناء الشماليه. اصابه عديل كده. ما نحن الكليه الحربيه دي ما بنعتبرها كليه حربيه سودانيه، بنعتبرها كليه حربيه شماليه بتاعت اصابه. والجلابه دوله جلابه هو عباره عن اصابات عديل، اصابات وشرذمه معروفين يعني من صفوه، معروفين ناس فلان علان فلتكان كده، ما دايرين اي كلام تاني. فالان الناس زي ما بنفهم معاهم الا بنفهم معاهم الزحف المقدس. والزحف المقدس يا جماعه الحلفاء انتوا عارفين، والان الجلابي بيخاف من الحلفاء اللي هم موجودين بالداخل. الحلفاء الموجودين بالداخل برضو عندهم قوه، عدد ما عندهم الجيش بتاعتهم عدد ما عنده. والجيش الموجود الان في كم متحرك الان متحركين؟ الناس دي لسه ماشى. الجيش انتوا شفتوا وين؟ ما شفتوا الجيش ما شفتوه. فالجلابي ما بنفع معه الا بنفع معه الزحف. فانت لازم تعلن له القيادات يا جماعه، بنفترض تطلعوا بيانات. والبيان بتاعت الجبهه الثوريه طلعوها قبل 4 يوم ولا 5 يوم، انا عجبني شديد جدا. والكلام ده لقد انه يا جماعه يعدي له كلام كبير جدا. والناس اللي في الداخل وقعوا سلام، والما وقعوا يا جماعه انتوا اذا جيتوا الليله ولا بعد 100 سنه حتلقوا الصفوه دي برضه بنفس العقليه، لانه دي عقليه طبعا بتاعت ابناء الشماليه ونهر النيل. اصابات اجراميه لقلقل صراع وقلقل فتن في الاقاليم بتاعت الهامش، وبعد ذاك هم يجي يسيطروا للسلطه والثروه ويقتلوا الناس زي ما دايرين. والان ده شغل الماشي، يعني شغل ماشي في السودان، الشغل الماشي في الدوله السودانيه دي يا جماعه. اذا الناس والله انا ده من ضمن الناس، اذا الناس بعلن الزحف الاممي، ما بنقول الزحف المقدس لانه ما في اراضي مقدسه في السودان، لكن اذا الناس يا جماعه بعلنوا الزحف يا جماعه من ضمن اوائل الناس اللي نحن مؤيدين لهم. لو بعلنوا الزحف نحو الآسمة والله ده احسن حاجه، ونحن بنقول لكم والله قدام بس، وما في شغل. والحلفاء الموجودين بالداخل هم زمان طبعا يا جماعه بيجيبوا ناس كده بيشغلهم بالوكاله، بيستخدموهم كوخود بتاعت حرب، لكن الناس زي الان يدهم طلع بعيد منهم. لكن الان الناس زي هم عارفين انه في حليف اساسي واستراتيجي موجود في الدوله السودانيه دي. ونحن لا نعترف بالجيش، ولا نعترف بانه في الدوله السودانيه في جيش، لانه الجيش حتى الاولادنا اللي هم موجودين في الجيش قاعدين ما لهم اي قرار ولا عندهم اي بتاع. فالان الشيء الماشي ده كلام بتاع سليمان سندل ده، اذا الناس نحن ما جينا، الناس دي ما جات ضيوف قاعدين مثلا في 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 كراسي ولا بتاع. الناس دي ما جايين ضيوف، جايين دايرين يجيبوا حق المواطن عديل، دايرين يجيبوا حق المواطن، يعملوا الترتيبات الامنيه ويفسدوا الامن والاستقرار في الاقاليم دي. لكن انتم ما دايرين الامن، دايرين شنو؟ دايرين تغلقوا فتنه في دارفور وناس دارفور يموتوا، وتكونوا انتم عايشين قاعدين في الخرطوم، وبعد ذاك شنو؟ ترسلوا اولادكم ديل كجنرالات موجودين في الاقاليم بتاعت الهامش، يصنعوا الميليشيات، يجندوا الناس على كيفهم، يدوم سلاح، يحرضوهم يمشي يقتلوا ناس على كيفهم بنفس الكيفيه. فالان شغالين بنفس الشغل. والان انتوا اعداء وانا بنقول يا جماعه اذا الناس اللي وقعوا سلام والما وقعوا سلام، والله اذا طال الزمن العقليه بتاعت النخبه النيليه، اذا النخبه النيليه دي اذا ما زالوا من السلطه يا جماعه، ما زالوا من السلطه، بقى ما عندهم اي قرار، الدوله السودانيه دي ما بتتعافى، ولا اقتصاد يكون اقتصاد، ولا حتى الامن يجي، ولا حتى اي شيء هتقدروا تحققوه، لانه في ايخ، والايخ الموجود عقليه. الفرق شنو يعني بين برهان ونفس الناس اللي كانوا في عهد البشير اللي كانوا بيجندوا الميليشيات الان موجودين. فالناس زي ما بنفهم معهم الزحف المقدس، الزحف نحو الآسمة. ما في حاجه اسمها كده واثنين ثلاثه وسياسه رومانسيه نهائي ما بنفهم معهم. سياسه دي نهائي ما بنفهم، ده ما وقت سياسه، ده وقت بتاع الزحف.
وقت بتاعت الزحف انت لازم تعلن لهم الزحف ولا عمليه الزراعه الطويله. تو زمن كان عمليه الزراعه الطويل كان دكتور جبرين ودكتور خليل الله يرحمه قال لهم الناس دي نحن كلمناهم قال لهم بندخل الخرطوم ده دحا وهو الناس دي دخلت دحا، والان برضه هنكلمهم بكره. الناس دي لو انسحبت ما في زول هينسحب يا جماعه، ما في زول ينسحب من انه يا اخي نحن كده ولا كده، لكن الناس تعلن الزحف بس ما في حاجه 2 3 والناس دي بكره الناس دي تمرق يعني وتعلن الزحف وتجي خاشه وحلفاء موجودين بالداخل. ما في حاجه اسمها ثاني لعب وكلام الكثير ده، الناس دي كلها تقفل وتسيطر على الحته دي. ما في حاجه اسمها اولادهم القاعدين يقلقوا فيه ما معروفين فلان علام بيته فلان فلتكان كده موضوع انتهى. محلاتهم السجون محلاتهم السجون اللي ارتكب جريمه وعنده جرائم يقدموا له العداله، والما عنده عداله يفكوا اكثر حوا طوالي. ما في لعب. والان الشغل الحسي الشغل الماشي الان الماشي من قبل اللي هم الصفوه الاجراميه دي القاعدين يا جماعه بيعتبروا انه نفسهم هم سياده البلد وبتاع. وكلامي ده تتذكروا يوم من الايام انه عمليه بتاعت الزراعه الطويل ولا بنقول عمليه لما تقول لهم دايرين نعمل عمليه بتاعت الزحف والعاصمه، لا حول ولا قوه الا بالله. والله بيرجفوا كده نوم ما بينوموا، لكن الزحف ده والله بيجيكم اقسم بالله وانا متاكد بنسبه 500%. انتوا اول حاجه ما سلام وترتيبات امنيه دي تتمعطوا بيها اساسا انتوا ما دايرينه ولا حاجه يا جماعه. الناس اللي بيستخدموا السياسه الناس اللي هم اساسا ما دايرين ترتيبات امنيه ولا دايرين سلام اساسا. الزول الحلفاء الموجودين بالداخل الليل هم الجبروم انه لابد ان يكون في سلام، لكن الليله هم مماثلين يعني مماثل هم اساسا ما بنسميهم مماثل، بنسميهم انهم اساسا ما دايرين سلام ولا دايرين استقرار في دارفور ولا دايرين السودان دي في استقرار. لكن احنا بنوعدكم بحاجه واحد، بنوعدكم بالزحف نحو العاصمه. هتستنونا ولا تجروا تمشوا مصر ولا تجروا تطوا البحر الاحمر؟ فاحنا دايرين وجودكم ذاته على الاقل ذاته، عشان على الاقل ما تقولوا يا اخي احنا والله خلينا لكم البلد دي فاضي عشان بعدين جيتوا سيطرتوا عليه. الناس دي هتسيطر ما دايرين 2 3 فاثنين 3 انتوا حلفاء الموجودين بالداخل لديكم السريات لديكم قيادات لديكم اللي هو الناس بتاعت حياه العمليات وكل الجيش والمشاة موجود. كرتونوا لنا البلد دي كلها، ما ده كله لعب ساكت. الهسي حاصل ده شنو كمان نخبه نيليه وكلام فاضي. كرتونوا لنا البلد دي كلها ما في حاجه، ده كله لعب الحاصل هسي حاليا ده. والجنرالات الضباط عارفين انكم ما بتقصروا. الناس الموجودين يا جماعه الماسكين السريات قاعدين، الناس الماسكين السريات كلمناكم وانتم ودي مهنه بتاعتكم يعني بتعرفوا الشغل. كرتونوا لنا البلد دي لا داخل لا مارك، لعب ساكت قاعدين يلعبوا لنا، ما يحددوكم بمصريين ولا الكلام الفاضي ده يا زول. ونحن الطيران ده اساسا 20 سنه ما عمل لنا حاجه، الطيران ده 20 سنه ما عمل لنا حاجه. وطيرانهم ده عندنا ياهو عندنا ال 23 ده، ال 23 ده حديد كده بمشي تحت كده زي 2000 عربيه. ما في لعب ساكت. الان قاعدين ونحن والله ما دايرين سلام وماتوا في الترتيبات الامنيه. سليمان صندل خلينا الكلام السياسي ده اقصد الكلام السياسي ده خلونا منه يا فريق سليمان صندل، خلونا من الكلام السياسي ده. عدين تشرين عن الظلام بالضوء يا زول. ما دايرين السلام، نحن نعلن الزحف المقدس، ما في حاجه نعلن الزحف نحو العاصمه، ما في حاجه اسمها الكلام الفارغ. الطيران ده ما بهددوا به زول والكلام الفاضي. الطيران هم ذاته الحلفاء مسيطرين عليه وهم طبعا مساكين، وفي بعض المساكين ديل مسيطرين عليه كله. في مطار في مطار ما فيه الحلفاء ديل موجودين قاعدين في المطارات دي كلها، وفي منو بقدر يركب طياره. والله طياره لو بيتحرك الا بيتحرك بيزين الحلفاء ديل. فانتوا عارفين والان متخوفين خوف كبير جدا من الناس ديل. لكن احنا بنقول لكم اذا طال الزمن ولا قصر انتوا غير الزحفي ما بنفع معكم حاجه. احنا ما عندنا غير الزحفي ما بنفع معكم حاجه عديل كده. والان اللوبي الماشي ده احنا عارفين ناس نمنو، ونحن وقعنا الناس دي وقعت ورق معروفه قبل السلام ده، وقعت ورق بانه حلفاء خلاص موضوع انتهى وخلاص يعني حلفوا عليه وقسموا موضوع انتهى، معروفين بالداخل وبالخارج. اذا قلبت اي شيء الناس دي تجيب اي زول بيعرف ناس وين، بيعرف ناسك، انت بتعرف ناسك، انت منو متحالف مع منو وجيشك متحالفين مع منو، الموضوع انتهى. وحتى الناس الموجودين اولادنا الموجودين في الجيش والشرطه والامن من المفترض تنهازوا لحالكم، مالكم مال الجلابي. جلابي ما عنده شيء غير، ما عنده غير ليك اساسا، ولا هي يوم من الايام هيجيب فيك غير، لانه يصنع لك سرعات، يصنع لك بتاع، يستخدمك كحربي وكاله. ما ده الحاصل هسه حاليا. اولادنا معظمهم قاعدين يموتوا ضحايا ساكت، ما في زول ولا حتى فاتحه زي ده ما بيدوك له. خلينا يحيق عن يعتبروك شهيد ولا يعتبروك مثلا
مثلا زول متساكت، ما في زول قاعد يعتبركم كناس موجودين في الجيش ولا الشرطه ولا الامن ولا غيركم من القياده من المؤسسات دي. ما في زول قاعد يعتبركم شهداء، قاعدين تموتوا ساكت. فانت ما تموت لنا ساكت، انت مفترض تجيب مكان الصح وين. تشوف هو جلابي اساسا ما داير سلام ولا داير استقرار بتاعت السودان دي، ولا داير انه السودان دي يمشي لقدام ذاته اساسا. فبالتالي ما بنفع معه الا بنفع معه عمليه بتاعت الزراعه الطويل، بنفع معه عمليه بتاعت الزراعه الطويل. وده طبعا يا جماعه ده تاريخ معروف. الجلابي لما تقول له عمليه بتاعت الزراعه الطويل، لا حول ولا قوه الا بالله، والله برجف كده بس، يرجف كده بس عمليه بتاعت الزراعه الطويل. وبعد ما انه الشغله بتاعت الدكتور قليل الله يرحمه، بعد ما طلع وحصل بتاع هسه حاليا جلابي يجي يقول لك قال والله انا والله قال والله خرطوم ده والله لو ما سلام ما تدخلوها. 2008 الناس دي ما دخلت نهار جهارا، ونحن بندخل ثاني نهار جهارا. والله ما انت قاعد تلعب والهو بيقول الكلام زي ده ذاته كذاب. والله ده لو سمع صوت رصاص سايد ما بقى زي اخته كذاب ساكت. انت ما من الناس الاساسا والناس اللي بيجونا بالقاض وجلابه كذابين ساكت. ليه ساكت؟ وثلاثة يوم بتاع فد الاعتصام كتار هربوا من الخرطوم. لو شغل ولا 3 يوم ذات يوم واحد بس ما في زول بقعد كلام